مساكم الله بالخير. طبعا وايد من اخواننا وجمهورنا وحبايبنا واهلنا وربعنا واحبائنا في العراق دشوا علينا وقالوا لنا ليش ما تتكلمون عن الخطأ الاخت ملاك. ملاك اذا في لها عداء شخصي مع اي شخص بالعراق هذا لا يعني ان كل العراق، واذا قالت رايها هذا رايها ايه، ولكن العراق لا ينتظر شهادة لا مني ولا من غيري. العراق بلد عظيم، بلد عريق، بلد حضارة، شعب وجمهور كله كل احترام وكل تقدير، ونحبه مثل ما هو يحبنا. والآن أكيد في جهات خاصة هي اللي راح تقاضيها وتقتضي منها، واحنا دائما نقول ان هذا ال social media هو جرم وهو مصيبة للناس اللي مو قاعد تستخدمه عدل. احنا نقول ما حد يشيل خطأ احد، ولكم كل محبة وكل اعتزاز يا اهلنا في العراق.